اللي جاو من الجزائر ربما. بحال مثلا قفطه بالظلمه، الظلمة هذيك الجزائر. بحال مشى عاود. بحال قطائف. تماما. قطائف. قطائف. ديالهم الجزائر، عرفتي؟ وكاين شحال مثلا كنقولوا سمبوسك، الكعب كنعملوه بالقفته، بحال الكعب هما بالقفته. عندها سمبوسك، عندها في الكتاب هذوك، حتى انا قلتهم عليهم. هي كاين عندك في الكتاب. بالنسبة للمقروط بالضبط، يعني على حسب انا اللي كنسمع انه كان من الجزائر، كيجي من الجزائر، الاصل ديالو جزائري. واش هو حنا عندنا هنا في وجده معروف بزاف وفيه اشكال بزاف، ما كانش غير شكل واحد، فيه اشكال بزاف وكيتخدم بطرق عده. يعني كاين اللي كيخدموا بالسميده الغليظه، كاين اللي كيخدموا بالسميده الرقيقه. هذا هو الشيء اللي كاين. قروط معروفة به الجهة الشرقية بزاف، وفي هذه الوقيته يكون عليه اقبال كثير خصوصا في رمضان. هو واحد الحلوة اللي كتصايب بالاخر بالتمر وكسميتو، كيكون هكا السميد وفي الوسط كيكون التمر. في جهة الشرق وفي جهة وجده، اكثرية وجده هما اللي معروفة فيهم بزاف.